اهلا وسهلا مرحبا. السي الاخضر ياه، ها هو الاخضر الاسطوري يا واش خيرات الله يبارك لكم، راها الشتاء صح. جبت لكم هذه الداسيه، اروح ذاك ان يا ودي الحساسية هذه هلكتنا كاع على بالك. موتور 76. فيها محرك 76. من نوع راهي. هنا الداخل كون تلقى فيها ضربه هنا ولا رشاوه شوش ما درنا. كلش تاع الدار. هاي اللي يعرف la tôle واللي يعرف ال R12 الطويلة، هذه الداسيه 89، موتور باطا suspension يا ودي الله يبارك صلاة النبي. شوش قليل وين تلقى واحدة في الليطه هذه. هاي. يا ودي القاورش شوف وراها كاش رشاوه كاش حيه كاش ودي حيه وخلاص. خوصها bricole salon salon بعد نخدموا لها واحد هنا. ها زنقه بالحرام غا زنقه. افتح المار، افتح والو marteau marteau كيما هو. هذه راه عندنا هنا اللي مهتم بالامر يعيطنا عليها، يحب يقلب لها الكوسانات الهيه تعود كيما هذه قاعتينا يهز فيها صوالحو. المهم هذا الخريطات اللي عندنا، هذه احنا اللي رانا نلقاوها نجيبوها. هاي رويدات secours تاعها وراها جاية هنا الله يبارك. الموتور يدور شعره والو carrosse الله يبارك. 89. 89 l'année. اللي مهتم بالامر يجينا. يلا اروح السومه تاعها 40 مليون برك فيها المساعدة. عندنا بيجو 206 هذه اللي راه مهتم بالامر وجينا. واليوم شحال عندنا في شهر حميده؟ شحال عندنا في شهر اليوم؟ شوف لنا la date اليومات. اليوم رانا شحال؟ 8. اليوم رانا في الحد وعندنا 8. والخريدات هذول عندنا اللي شاقي من طرف الدنيا يجينا على هذا وراك. حيه واحدة اخرى ما كاينش صح. كاين هذه 90 مليون وفيها المساعدة اللي مهتم بالامر يجينا. ايه عندنا هذه البيكانتو 2011 142 مليون، 142 مليون البيعة تاعها، وعطاو 130 هنا حاضرين يا جماعة، عطاو 130. سبيقه فيها على برا، الضرب l'accident البراد يمشي الزقايق الله يبارك، ال peinture فيها كل ما فيهاش ال peinture راها 200 مليون. راه ديرها مولاها في 38 اللي مهتم بالامر يجينا. حاجة موتور باطا و suspension لا لا خيرات صح. عندنا هذه الافيو فيها المساعدة واللي خاصته حويجه ثاني مش مشكل. عندك هنا l'accident ما كانش والو، هنا الطاولة الله يبارك صلاة النبي اللي مهتم بالامر يجينا. هذه راهي عندنا هنا série تاع رواد جديد، l'accident ما فيهاش، رشاوه ما فيهاش، choc ما فيهاش. هاي هذه الخريطة اللي عندنا صح. عندنا هذه البولو هذه 105 ملايين، هذه طالبين ربي 105 ملايين، فيها موتور تاع فابيا série تاع رواد جديد. ابويا هسه انا نصور هاد الداخل تاعها برك، هي الدخلانيه هاي ال peinture فيها على برا، فيها موتور تاع سكودا فابيا تاع تشوف اندو يمشي هايل essence gaz. هذا راه عندنا هنا اللي مهتم بالامر جينا. ولا كيفاه سي الاخضر؟ ارواح مرحبا. اروح اروح اتفلاه. فيها touche راهي وينه من هيه ماهيش لي ضارة هنايا لاباس بها زينة، موتور اندو la chaîne حديد سكر بالغاز والو. ايه صح. اروح للسبارك. كاين هذه سبارك فيها ال سبيقه وشوية في ال capot. هاي هذا حديث مولاها اللي جبناها عليه. هذا راه عندنا هنا عطاونا 117 مليون البارح حاضرين جماعة عطاونا 120 120 ما نهضروهاش، نهضروا على اللي حاضر. فيها الال هذا وفيها ناقر هنا في ال capot. هذا راه حاضر هنا ميكانيك 10 على 10 موتور باطا كاع الله يبارك صح. عندنا هذه فيها شوي فروه منا، بيعه تاعها من الاخر 250 مليون. هذه 250 مليون، 250 اللي مهتم بالامر يجينا. كروسه جديدة ماشية 192 192 الف ريال، فيها موتور جديد. هاي اللي مهتم بالامر يجينا. كروسه double V الله يبارك. هذه الخريطة اللي عندنا. ايه صح. عندنا الياريس عندك اطفله. عندنا هذه تويوتا عاودنا لها الموتور، راهم عطاونا فيها اليوم 125، اليوم عطاونا 125 والبيعه تاعها 135. هاي واللي عور ولا ثاني خلوا له حوايجه مش مشكل، حنا رانا بكري في الخسارة راح نخلوه ونمشوا صح. عندنا هذه لوغان اخر سومه تاعها 115، اخر سومه تاعها 115، سومه تاع بيع تاع هو 2007 la base بالغاز. سبيقه بها السطحه على نظافة وال capot نظافة ثاني. وعليكم السلام. يا والحسي هذه كنت ناخذ والاخضر راه رفد واحد العيه كبيرة ما. ايه هاي ربي يحفظكم وسلام.